خاوتي وحبابي العزاز، كما عودتكم غير جديد، اليوم راح تعيشوا معايا جولة ولا أروع في مزرعة الخيول. الأحباب تبعوا معنا الفيديو وما راحش تندموا، ومرحبا بالجميع. هاي كيما راكم تشوفوا روعه روعه بزاف، يجوا les familles يريحوا لهنايا، من داك يديروا لهم الشوا، من داك قعده. واللي باش يكون في عندكم رانا تقريب في وسط غابه، قدامنا بحيرة صغيرة. هالك بسم الله ما شاء الله، هالك مع بداية خروج الخيول. هالك كما راكم تشوفوا بسم الله ما شاء الله. هالك مع التحضيرات كما قلت لكم راهو يوجد في الخيول، والله خيول ما شاء الله ما شاء الله، والله روعة روعة بزاف. واللي حاب يتصل بصاحب المزرعة، يحبوا يجوا عائلة ولا en groupe، هاوليك الرقم اتصلوا به ومرحبا بكم. شو محمد مليح محمد. هاي لكم على انتم راكم هنا في المزرعة، قدامكم فرخ طاوس. هذه تاعي من هنا. مطرب كي قلت نحي وتنطلق الجولة تاعنا، والله روعة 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 بزاف فوق الأحصنة. يونس وش رايك في الخرجة تاعنا تاع اليوم؟ خرجة top ولا اروع عند خونا محمد كما العادة. مزرعة الخيول تيبازا، مزرعة الخيول تيبازا عند اعظم واحسن مدرب خيول في تيبازا l'équipe. مرحبا بكم كامل عنده. صحيت العزيز. قاعد معنا المدام، والله هذه اول مرة تركب الحصان وراهي خايفة خايفة ما نحكي لكمش. المهم يونس قوم بالواجب. أوه. والله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، مع اخونا صاحب المزرعة اللي راهو امامي. راهو معايا يونس او حب ينطلق. يونس غير ريح عاقل ما ديرلناش المشاكل. واللي كي تجو في الايام مع خونا يونس ولا صاحب المزرعة، كاين قعدة، كاين الشوا، كاين حاجات ما تقدروش تصوروهم كامل. والله هنا منظر اكثر من رائع، اللي راهم مقابلنا جبل الشينوا. الى راكم تشوفوا مليح زومي لكم، ها البحر تيبازا bien sûr. هذه هي المجموعة اللي رانا معاهم، والله بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. صحيت حبيبي محمد صديقي، هادو هما l'équipe يونس. اجمل مزرعة. ربي يحفظك العزيز. واو واش يونس، خويا العزيز كيفاش هي الحالة؟ يوم ولا اروع. واش قول لهم الرحلة في هذه الغابة؟ برنامج قوة قوة قوة، برنامج ولا اروع في circuit هبال هبال ركوب احصنه. كان وين مده ساعة، مده ساعة ونص، مده ساعتين. كاين circuit في وسط الغابة bien sûr كيما تشوفوا، كاين على شط البحر كيما تحبوا نتوما، ومع احسن مدرب ركوب الخيول في تيبازا l'équipe. ومرحبا بالجامع كيما راكم تشوفوا. كيما دوكا هاي المدام اللي راهي معنا اللي مقبل كانت خايفة الحصان، دوكا c'est bon راح لك الخوف مدام. هاي لك بعدين انطلقنا برك، هاي والفاتو ها عرفني خلاص. عرفها، هاي دارت معرفة مع الحصان. تاع اللي ديمارينا برك يروح الخوف، هذا ما كان. تولفوا برك، يا 2 دقايق، 3 دقايق، c'est bon. C'est bon، دوكا راكي bien à l'aise. Bien à l'aise، soulagée. هالك الفرقة المتمرده. خويا العزيز. يونس يا كما العادة عند خونا محمد. مرحبا بكم خوتي. احباب، كما شفتوا الجولة تاعنا تاع اليوم اللي كانت في المزرعه، بزاف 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 شابه مع خونا محمد هنايا بالمزرعه. واش تقول لهم خويا محمد؟ السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في المزرعة الخيول Horse Farm. خوتي، نوري لكم طريق كيفاش تجيو. عندنا الجامعة la fac تاع تيبازا ولا عندنا المنار. اللي يحب يجي على الجامعة ولا يحب يجينا على المنار، ومرحبا بكم خوتي في كل وقت. عندنا circuit الغابة وعندنا circuit البحر، ومرحبا بكم. كاينه حاجة واحدة نقولها لكم بزاف بزاف: اللي عجبو circuit يخلصنا، واللي ما عجبوش circuit يا خويا واش نقول لكم، راهي ليكم. واللي يحب يدير شوا مرحبا به، وحب يجيب فطورو معاه مرحبا به، والحاجة اللي خصكم نوفروها لكم حنايا. يعطيك الصحة خويا محمد. كما سمعتوا واش قال لكم خويا محمد، اللي عنده يخلص واللي ما عندوش ما يخلص. هذا هو الكرم عند خونا محمد هنايا. ومرحبا بكم في مزرعة تاع حبيبي وخويا هنا بتيبازا، وراح نخلي لكم هنا في الاسفل رقم الهاتف، حب يقول اتصلوا به، ومرحبا بكم في اي وقت. هكذا الاحباب، انا ما عليا غير نقول لكم ما تنساوناش j'aime، abonner، partage. ايا سلام.